السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على احترامكم ووفائكم وصدقكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ صلاح، يقول: سلام أخي. وعليكم السلام. كيف أحضر الملف وما هي الشروط التي أتبعها؟ وشكرا. العفو. إذا هنا الأخ لديه تساؤل عن لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. لديه تساؤل عن كيفية تقديم الملف والشروط التي يعني يتطلبها قانون الهجرة الأمريكي فيما يخص لم شمل الزواج. هنا سوف نجيبك أخي صلاح بالواضح وبصريح العبارة. أولا لدي سؤال لك بالنسبة للذي سوف يقدم على لم شمل، الزوج أو الزوجة. هل أنت هو الذي سوف تقدم لزوجتك أم الزوجة هي التي سوف تقدم لك على لم شملك؟ لازم أن توضح هذا. وبالطبع بالنسبة للإجراءات التي نقوم بها للتقديم على ملف لم شمل الأزواج، لازم أننا نقدمه داخل الولايات المتحدة لدى مكاتب الهجرة. أولا هناك مكتب الهجرة والمواطنة USS، ثم عندما يقبل الملف في المرحلة الأولى تأتي المرحلة الثانية، يتم إرسال الملف إلى Embassy أي National Visa Center. هذه المرحلة هي الثانية وهي المهمة، والتي تقوم بتصفية ومعالجة ودراسة الملف بشكل نهائي. ثم هناك مرحلة أخيرة وهي إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية لأجل استقبال الزوج أو الزوجة المراد لم شملهم إلى الولايات المتحدة. هذه هي الإجراءات. وبالطبع الشروط لازم أن تتوفر في المهاجر الذي هو مقيم بالولايات المتحدة، سواء بالجرين كارد أو الجنسية الأمريكية. من ضمنها نجده بأنه يشتغل، لديه مسكن محترم، حساب بنكي، دخل سنوي، يقوم بأداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية. إذن هناك شروط مهمة. ممكن أخي أن تقوم بعودة إلى برنامج أو برامج قمت بوضعها عبر القناة، وسوف تستفيد أكثر وأكثر بالطبع عن لم شمل الزواج أو الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أخي الكريم، أتمنى أن يكون الجواب واضح. إذن الأخ صلاح، هل أنت هو المقدم الرئيسي على لم شمل زوجتك إلى الولايات المتحدة، أم أن الزوجة هي التي مقدمة لك على لم شملك؟ في حالة أنه الزوجة هي المقدمة أو أنت هو المقدم على لم شمل، فلا بأس أن توضح لنا تاريخ التقديم، الولاية التي تم فيها التقديم، وكذلك بالنسبة للفيزا التي تريدون التقديم عليها، هل هي فيزا خطوبة أم فيزا زواج؟ وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك بالتوفيق. أنتقل إلى الأخت وفاء. سبق أنني أجبت على عدة أسئلة، أضافت سؤالها الجديد. تقول: شكرا جزيلا لكل المعلومات الوافية والشفاء لجميع المرضى، آمين. تقول: سؤالنا: لماذا لم تصدر نشرة لم شمل لشهر أكتوبر الماضي؟ وهل تصدر شهريا؟ وكم تظل المعاملة لدى أمباسي؟ قيل 40 يوم أو أكثر، شهرين، هل صحيح ذلك؟ إذن هنا بالمختصر المفيد وبالجواب الواضح. بالنسبة للمعاملة التي تقدم للم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة لا تأخذ وقتا طويلا كالوقت الذي تأخذه معاملة لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، وكذلك الأبناء الذين هم متزوجين. إذا أردنا أن نقوم بلم شملهم إلى الولايات المتحدة فالوقت يطول، مدة منتظرة طويلة. أما بالنسبة للمعاملة التي تتعلق بلم شمل الأزواج، سواء مثلا قدمنا على الكاي 1 فيزا، ممكن الذي هو حاصل على الجنسية إذا أراد
أن يقوم مثلا بلم شمل خطيبته، فالمدة قد تصل كأقصى حد سنة ونصف، ممكن أقل. وإذا أراد يعني الذي هو متحصل على الجنسية لم شمل زوجته عن طريق فيزا CR1، هنا المدة قد تصل إلى سنة ونصف، ممكن فوق ممكن أقل بقليل. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. أما بالنسبة للذي هو حاصل على الجرين كارد فقط ولا زال لم يحصل على الجنسية الأمريكية، إذا أراد التقديم فالقانون يخول له فقط أن يقوم بلم شمل زوجته عن طريق فيزا لم شمل CR1 فيزا، ولا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يشتغل على الكاي1 فيزا، لأنها تعتبر بالطبع مخولة فقط للذين لديهم الجنسية الأمريكية. بالنسبة للCR1 فيزا مخولة للذين هم لديهم الجنسية الأمريكية والذين لديهم الجرين كارد. الذي لديه الجرين كارد لا يمكنه أن يقوم يعني بالتقديم على فيزا الكاي1 أي فيزا خطوبة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذا أنتم الأخت وفاء قدم لكم، وربما لقد تذكرت بأنك مقدم لك من طرف يعني الزوج يعني منذ فترة، ولا زلتم تنتظرون يعني الإجراءات الأخيرة. نتمنى لك التوفيق. بالنسبة لنشرة يعني لم الشمل إلى الولايات المتحدة، سبق أن وضحنا بأنها تطلع في كل شهر، هذا وضحناه. أما بالنسبة للمعاملة التي ننتظرها لدى ناشونال فيزا سنتر، على العموم بالنسبة مكتب ناشونال فيزا سنتر أي امباسي تأخذ يعني أو يأخذ الملف كمعالجة ودراسة به من 5 أشهر إلى 12 شهر، وهذا بالطبع هذه المدة قد تفرق من ملف إلى ملف آخر. ممكن بعض الملفات المدة قد تستغرق 5 أشهر، ممكن ملفات أخرى قد تستغرق 7 أشهر، ممكن ملفات أخرى قد تستغرق 12 شهرا، وهذا على حسب كل ملف ووضعه. بالطبع كل ملف يختلف عن ملف آخر فيما يتعلق لم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة. إذا هنا لازم أن ننتظر إلى أن نصل إلى بر الأمان، والانتظار هو سيد الموقف. بالطبع نصبر. وبالنسبة للناشونال فيزا سنتر أي امباسي، الملف يأخذ فيه وقتا أو مدة منتظرة، ممكن أننا سوف نصنفها بأكثر من المدة التي استغرقها الملف لدى مكتب الهجرة والمواطنة أي المرحلة الأولى USS. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذا نعتمد على هذه النقاط التي وضحناها لكم، بأن المرحلة الثانية نعتبرها هي الفاصلة وهي الحاسمة. وبالطبع ناشونال فيزا سنتر عندما سوف يجد بأن الملف والحمد لله مكتمل، بالطبع يقوم بالإجراء الأخير، وهو إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية في بلدكم الأم لأجل استقبالك من طرف السفارة ولأجل إتمام الإجراءات والحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا الأخت وفاء، أتمنى أن يكون الجواب واضح، وفي حالة أنه لديك استفسار آخر فلا بأس أن تتواصلي معي عبر القناة، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك وبالتوفيق. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف مصطفى حسيكو، هو من المتابعين الأوفياء، سبق أنني أجبته على عدة أسئلة. الأخ هو مقيم بالولايات المتحدة، يقول في سؤاله: ابني جلال، أولا السلام عليكم. وعليكم السلام. ثانيا شكرا لك على اهتمامك بكل تعليق، كيفما هي العادة، العفو. ثالثا، هل صحيح أن لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة لحاملي الجرين كارد متوقفة منذ سبتمبر 2015 للتأكد ممكن الدخول إلى الموقع؟ نعم مصطفى حسيكو، بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، نعم، معاملة التي تتعلق بلم شمل الأولاد فوق من 21 سنة غير متزوجين، وبالطبع للذين هم حاملون البطاقة الخضراء أو ما يسمى الجرين كارد، هي متوقفة منذ سبتمبر من سنة 2015. ووضحنا بأن
النشرة التي تتعلق بلم الشمل العائلي ليست هي النشرة التي تتعلق بالقرعة العشوائية الأمريكية. هناك فرق، ولازم علينا أن نتفهم هذا، ولازم أننا نفرق ما بين نشرة لم الشمل العائلي بكل أنواعها ونشرة يعني القرعة العشوائية الأمريكية. وبالطبع النشرات لها يعني موقع معروف، موقع تابع لوزارة الخارجية الأمريكية، والذي يتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة، سواء قرعة سواء لم شمل سواء تأشيرات من أنواع أخرى بغض النظر عن لم شمل العائلي. أتمنى مصطفى حسيكو أن يكون الجواب واضح، ولا بأس أن تذكرنا مصطفى حسيكو، لأنني تكثر علي الأسئلة يعني كثيرا، وفي بعض الأحيان أنني أنسى يعني التاريخ الذي قدمتموه لأبنائكم أنتم كمهاجرين بالولايات المتحدة. هذا بالطبع لكي أتبع معكم ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. ممكن أن توضح لي التاريخ الذي تم فيه التقديم؟ نعم، أنا تذكرت بأنك مقيم بولاية كارولاينا، وبالنسبة للبنت والحمد لله تمت أمورها بنجاح، وهي حاليا بالولايات المتحدة على ما أظن. سبق أنك قلت بأنك أتممت إجراءات لم شمل ابنتك، وكذلك سبق أن وضحت بأنه لديك بنت لديها الجنسية الأمريكية، وكذلك أنت تنتظر بالطبع المعاملة التي تتعلق بالابن الذي هو عمره فوق من 21 سنة. نتمنى له التوفيق وإن شاء الله خير. كما يعني تمت الأمور بالنسبة للبنت، إن شاء الله كذلك الابن إن شاء الله هو في الطريق، وننصح بعدم الزواج في هذه الفترة، أي فترة التقديم يظل الابن بدون زواج، وإن شاء الله ينتظر وقتا محسوبا نحترمه إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة وتتم الأمور إن شاء الله بسلام، وندعو لكم بالخير. ومرحبا بك مصطفى حسيكو. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ عبد القادر، يقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. شكرا جزيلا على تواضعك واستجابتك لكل المتابعين. العفو، هذه قناتكم وأنا دوما في خدمتكم. لدي سؤال عن العمل في مجال سياقة شاحنة كبيرة، هل هو مطلوب في أمريكا؟ نعم أخي، مطلوب. بالنسبة لسياقة شاحنة كبيرة بالولايات المتحدة مطلوب، ولكن لازم أولا أن نجد هذا المهاجر مقيم إقامة قانونية، يعني متحصل على الجرين كارد، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية إذا أراد أن يشتغل كسائق شاحنة كبيرة. وبالطبع سبق أن وضحت يعني معلومات مهمة ممكن العودة إليها لكي تستفيد أكثر وأكثر عن الاشتغال كسائق لشاحنة كبيرة بالولايات المتحدة. وبالطبع أغلبية الولايات 50 بالولايات المتحدة سوف نجد بها جالية عربية محترمة تشتغل في مجال يعني سياقة شاحنة كبيرة، لأن المردود أو الراتب الذي ممكن أن يتقاضاه المهاجر الذي يتقن سياقة شاحنة كبيرة هو مبلغ كبير وراتب محترم. وإن شاء الله خير الأخ عبد القادر، في حالة أنه لديك استفسار آخر فلا بأس أن تتواصل معي، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت سوسن، تقول: أستاذي الفاضل جلال، لدينا سؤال. أنا وزوجي قمنا بطلب لأجل الحصول على فيزا سياحة، هل ممكن أننا نتحصل عليها؟ وشكرا. إذا بالنسبة للأخت لديها تساؤل عن التقديم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكما تفضلت الأخت هي وزوجها. هنا لدي سؤال لك الأخت سوسن: جنسيتك من أي بلد أنت؟ وكذلك بالنسبة للتقديم، هل قمتم به يعني منذ يعني فترة يعني ليست بالطويلة، أي منذ أشهر؟ وكذلك ضعي في الحسبان بأنه سبق أن وضحنا نقاط مهمة عن التقديم أو عن كيفية التقديم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة. ممكن أن تقومي بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدي أكثر وأكثر.
لأنه إذا أردتم أن تتحصلوا على فيزا سياحة بنجاح لازم أن تتوفر فيكم الشروط مكتملة. وأغلبية الإخوة الذين يقدمون على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة بالطبع يتحصلوا عليها بدون مشكل، وجلهم يعني يتحصلوا عليها بدون مشكل لأنه تتوفر فيهم المؤهلات والشروط المطلوبة على فيزا سياحة. إذا توفرت فيكم الشروط مكتملة كذلك سوف تتحصلون عليها بدون مشكل، سواء أنت أو الزوج. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذا وضحنا لكم الجواب. في حالة أنه لديك استفسار أو تساؤل آخر فلا بأس أن تتواصلي معي عبر القناة وسوف أهتم بسؤالك وأجيبك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ منير يقول: سلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. عندي سؤال متعلق بالهجرة إلى أمريكا، هل ممكن لنا أن نقوم بالتقديم عليها وهل هي سهلة؟ إذا متى ممكن أنه تسهل علينا الهجرة إلى أمريكا؟ في حالة أنه تتوفر فيكم الشروط والمؤهلات مكتملة. أما في حالة أنه لا تتوفر فيكم الشروط مكتملة فالدخول إلى الولايات المتحدة ليس بالسهل والهين. ممكن بالطبع أنكم تقدموا على القرعة وتنظرون هل سوف يحالفكم الحظ مستقبلا بنعم أم لا، ولكن لازم أن تتوفر فيكم الشروط مكتملة، سواء كنت متزوج أو غير متزوج، لديك أبناء أو ليس لديك أبناء، ممكن التقديم عليها. وسبق أن وضحنا عن كيفية التقديم على القرعة الأمريكية. بالطبع ممكن أننا سوف نجد لديك بكالوريا، أنك حاصل على بكالوريا باستحقاق ناجح فيها 100%. في حالة أنه ليس لديك بكالوريا ممكن أننا سوف نجد لديك بكالوريا حرة، ولكن لازم كذلك أن نجدك بأنك قد أتممت 12 سنة من الدراسة. وفي حالة مثلا ليس لديك شهادة ممكن هنا سوف ننتقل إلى مهنة لديك، وهذه المهنة هي تعادل يعني شهادة بكالوريا، نجد بأنك لديك فيها خبرة 2 في ال5 السنوات الأخيرة. هذا كله أخي الكريم إذا أردت التقديم على الهجرة. وبالطبع القرعة الأمريكية هي محسوبة على قانون مهم بالطبع، وهو تابع لوزارة الخارجية الأمريكية، والذي يتعلق بمنح الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء للمتحصل على فيزا قرعة أمريكية، وتحسب على قانون هجرة ليس بقانون لغير الهجرة. إذا وضحنا الأخ منير لك النقاط التي لديك فيها تساؤل، وإن شاء الله خير، نتمنى لك التوفيق. ننتقل إلى الأخت سعاد أيت الحسن تقول: أخي جلال، سلام عليك. وعليكم السلام. شكرا لك على كل المعلومات والإجابات التي تخص الهجرة لأمريكا. العفو ومرحبا بك. سؤالي فقط عن ما هو الأفضل، هل فيزا CR1 أم الK1؟ ولك جزيل الشكر. إذا هنا الأخت سعاد أيت حسن، ممكن أنك تقومين بعودة إلى برامج مهمة وضحنا فيها معلومات مهمة بالتفصيل عن فيزا CR1 أي تأشيرة الزواج، ووضحنا كذلك معلومات مهمة عن فيزا خطوبة أي K1 فيزا. إذا ممكن أن تقوم بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدي أكثر وأكثر. ولكن أنت لديك تساؤل مطروح وتريدين الإجابة يعني عليه على الفور، سوف أجيبك بالمختصر المفيد. نفضل فيزا CR1 لأنها مضمونة. بالطبع CR1 فيزا ممكن للحاصل على الجنسية الأمريكية أن يقدم بالطبع عليها لزوجته، وممكن كذلك للذي هو لديه الجرين كارد أن يقدم لزوجته، ليس هناك من مشكل. أما الK1 هي مخولة فقط للذين لديهم الجنسية، أما بالنسبة للذين لديهم الجرين كارد فقط يخول لهم التقديم على تأشيرة CR1. CR1 فيزا قوانينها يعني في شكل المدة المنتظرة التي تتعلق بهذا النوع من فيزا CR1 سوف نجد مدة منتظرة تطول، وكذلك بالنسبة المصاريف والتكاليف التي تتعلق بهذه التأشيرة هي أقل من فيزا خطوبة أي الK1. المدة المنتظرة هي أقل من فيزا CR1.
وكما وضحنا لكم نفضل CR1 فيزا. بالطبع إبرام الزواج يتم في بلد الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. بالطبع هناك إجراءات عندما تتم بالطبع الإجراءات بالسفارة الأمريكية ويتحصل المعني بالأمر على الفيزا ويدخل إلى الولايات المتحدة، هناك إجراءات تتبع إلى أن يتمم بالطبع الإقامة ويسوي وضعه بشكل قانوني. إذن وضحنا لكم CR1 والK1 هناك فرق بينهما، ونحن نفضل CR1 فيزا هي مضمونة ولك واسع النظر، وممكن أن تقومي بالعودة إلى هذه البرامج عن فيزا CR1 وفيزا K1 أي فيزا الخطوبة. وإن شاء الله خير، نتمنى لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف آخر يقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. هل لا زال التسجيل مستمر في القرعة الأمريكية؟ إذن هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة. سبق أن وضحنا بأن المدة تقتصر فقط من بداية يعني 7 من أكتوبر أي الشهر الماضي، وتنتهي في 7 من نوفمبر أي الشهر الحالي أخي الكريم. إذن هنا انتهى الأمر ولا يمكن التقديم على القرعة الأمريكية، وإن شاء الله ممكن أن تقدم عليها في مناسبة قادمة، أي إن شاء الله في شهر 10 من سنة 2024 أي شهر أكتوبر يعني في السنة المقبلة. أتمنى أن يكون الجواب واضح، لأنه وضحنا لازم اغتنام الفرصة، وبالطبع الوقت هو محدد ولا يمكن تجاوزه أخي الكريم. إذن بالنسبة للتقديم على القرعة، أنتقل إلى سؤال آخر من طرف آخر يقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. هل لا زال التسجيل مستمر في القرعة الأمريكية؟ إذن هنا الأخ الكريم ضع في الحسبان بأنه هناك مدة محددة موضوعة من طرف وزارة الخارجية الأمريكية والتي تتعلق بالتقديم على القرعة، وبالطبع التقديم تم في 4 من أكتوبر من الشهر الماضي ويستمر معنا إلى يومنا هذا 7 من نوفمبر. إذن هنا الأخ الكريم التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية تاريخ محدد، اليوم هو آخر يوم للتقديم على القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025. وسبق أن نصحنا الإخوة والأخوات إذا أردتم التقديم على القرعة فلازم أنه تستبقوا دائما الوقت، وبالطبع لأن الوقت محدد ولا يمكن تجاوزه. ورغم أنك يعني تريد التقديم عليها يعني ما وراء التوقيت الذي وضحناه لك أي يومنا هذا، فلا يمكن ولا يقبل منك التقديم عليها، لأن المدة هي محددة بالطبع ولا يمكن تجاوزها أخي الكريم. أتمنى أن يكون الجواب واضح، وللتأكيد من جديد اليوم هو اليوم الأخير للتقديم على القرعة الأمريكية وهو 7 من نوفمبر أخي. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. وقبل أن أختم البرنامج أود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعكم بأسمائكم، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، واعلموا بأنني أجيب على حسب الدور. أتمنى أن تتفهموا الأمر، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر تعليق في القناة، وسوف تجدون الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا، وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.